قالت لك دكتور امينه شنو قال؟ ما سمعتش. السيد عنده 30 عام، كاين برا، ساق الاخبار هذه 3 ايام ان اختو اللي عندها 19 عام حامله، sauf que حامله ب6 شهور، يعني y a rien à faire. واخا عاود لي انت دابا الفيلم كيف، اش قالوا لك؟ OK، ce qui fait c'est que عندي اختي اخرى كبيره. دخلت الواتساب ديالها، اختي كانت ناعسه، الصغيرة كانت ناعسه، اللي هي enceinte كانت ناعسه. اختي كانت repos داك النهار، كان العيد ديال المسيره. هزات التليفون ديالها، حافظه الكود، دخلات par hasard لقات ال conversation هي وبين داك خونا، داك خونا. داك الخونا. ان comme quoi قالت لي راني حامله، بغيت نهضر معاك. خونا ما كيجاوبهاش. قبل من هادشي كامل، maman elle a découvert que لقات اختي مصيفطه شي فلوس واحد السيدة كانت باغا تحيد. انها بغات طيح، voilà، exactement. Exactement. وختنا ضحكات عليها، مصيفطات لها حتى شي حاجه. عرفتي علاش؟ في راسك مؤخرا لقيت في تيك توك واحد la page كاتب، حاطين تصويره ديال échographie وكاتبين البنات اللي بغاو هذاك الدواء ديال الاجهاض، ديري الاشهار في تيك توك. شنو هادو هما النصابه اللي كيضحكوا على البنات. انا je sais rien du tout de ça. انا كنقول لك غتكون هادو اللي كيضحكوا على البنات، هادو اللي كيضحكوا على البنات، كيبيعوا لهم داك الدواء زعما، ومن بعد صافي كينصح، حيت عارفين اي وحده غتدخل تقول لها اختي عطيني الدواء، c'est une victime باش يتنصب عليها rapidement، لان ما كاينش شي وحده غتدخل لداك الشيء الا ما كانش فلوس soit cash. شحال؟ وما جات حتى شي، 750 درهم. اه، داك الشيء غتفلاو عليها، صافي باين. 15000 ريال، voilà. انا le lundi c'était une journée très normale pour moi، كنت tranquille، خدام، جيت من الخدمه، j'ai fait un appel vidéo avec la famille، كنسول فيهم. لقيتي الكنازه؟ il a pas اختي الكبيرة ما قدرتش تصبر، قالت لي كلشي. واش قالت لهم اختك؟ عاودت لهم ملي صافي شدوها قطيش، قالت لهم؟ قالت لهم كلشي، شكون خونا، فين ساكن، اش كيدير et tout. وخونا شمكار ولا شي ولد عائله؟ ما كرهتش كون كان ولد عائله. شمكار، 22 عام، شمكار، حشيشي، je sais rien du tout، ساكن مع والديه. خونا ساكنين في دار صغيرة في حي ماشي شعبي، moins شعبي. و le fait c'est que mon père ما كيعيش معانا، ساكن بعيد. ils sont pas divorcés mais ils sont séparés، حيت الوالد ديالي مريض، كيتعطى الحشيش ومريض bipolaire، schizophrénie. هادشي كنعاود لك حيت basé sur la داكشي اللي وقع في داك le live اللي عاودتي لك مع ديك الدكتوره، تصنت ليه و ça m'a fait cliquer sur la tête. Ça t'a fait du bien ملي سمعتي داك le live؟ لا مايا، كنصنت les lives ديالك كاملين. Pardon، اشنو؟ كنصنت les lives ديالك كاملين. Ça me fait plaisir، لا يخطيك. شوفي، انا je suis fan de toi، je basé sur ce que tu dis، ce que tu as fait، les conseils ديالك، كلشي. الله يحفظك. Je suis un mec عندي 30 ans. الله يحفظك. انت بعدا صوفيتي راسك، بعدا انت صوفيتي راسك، ياك؟ انا صوفيت راسي، خدام، je suis très très bien. صافي، دابا خصنا نلقاو حل. ولكن شوفي، العاطفة ما خصهاش تخدم، je suis. ولكن ما يمكنش، ملي كتوصل لاختك حامله عندها 6 شهور، راه العاطفة غتخرج، ما عندك كي دير لها. Le pire de ça c'est que ان pendant 6 mois اللي هي ماما واختي ما ردولهاش البال، c'est ça le pire. Mais اجي نقول لك، mais هادشي جاري به العمل. انت je pense parce que tu es un mec، tu ne sais pas la réalité des choses. ملي كنت خدامه Non, je sais la réalité des choses، نقول لك علاش. Je travaillais avec les mères célibataires، la majorité فيهم كيخبيو الكرش 8 mois، 7 mois، عاد كيهربوا، حتى حد ما كيسيق لهم الاخبار. elle a essayé باش تهرب، elle a essayé باش تهرب. الزغبيه البروشه، وكون غير قرات من النهار الاول.